الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette DZ. راني معكم اليوم باش نديرو فطائر، يعني فطائر ب une pâte. هاد la pâte ما حاش نخمروها، يعني c'est une pâte express، ما فيها ni خميره ni والو. نوجدوها نخلوها تريح يا ربي شوية ونبداو نخدمو بها. Voilà، فطائر هادو ما راح نطيبوهم في المقله، يجوا خفاف بزاف والبنه ديالهم ما نحكي لكمش. كيما راكم تسمعوا يجوا يقرمشوا. Voilà، هامليك لهنا من الداخل après ما قطعتهم، يعني vraiment هايلين la pâte ديالهم هايلة، يعني vraiment elle est différente على les pâtes اللي مالفين نوجدو بهم. سيوهم vraiment هايلين ويوالمو بزاف بزاف في رمضان. جوزوا معايا وان شاء الله نوجدوهم كيف كيف. الحاجة يعني الاولى اللي حنبداو بها هي نوجدو la pâte ديالنا. واش عندي لهنا؟ عندي هنايا 300 غرام، 3 plutôt 350 غرام تاع la farine، 350 غرام تاع الفارينه. راح ندير لها شوية ملح، voilà شوية ملح. La pâte يعني ما فيها والو، ما راح تخمر كما قلت لكم ما والو. هنا عندي كاس اتاي، يعني ما عمرتوش حتى الفوق كامل، تاع زبدة دايبه. يعني زدتو راح ندخلها. اللي ما عندوش زبدة يعني يقدر يدير ي remplace الزبدة بالزيت. Voilà، نبسس la farine ديالي وراح نطمها بالماء. هذا ما كان واش فيها comme ingrédients. Voilà هكذا، وراح نبدا نزيد الماء بالعقل. دوك هاني هنا راني دايرة نص لتر تاع ماء، راح نزيد بالعقل وراح نقول لكم يعني à peu près شحال la pâte حكمت لي ماء. La pâte ديالي راني طميتها هنا كيما راكم تشوفوا، راهي يعني خفيفة كيما راكم تشوفوا. راح ندلكها شوية واحد 2 minutes. راكم تحسوا la pâte يلزم تكون طرية. ها شوفوا كيفاش راهي، لازم تكون طرية في يدكم. هنا باش نقول لكم la quantité تاع الماء 350، راني دايرة تقريبا نقولوا 150 مليلتر تاع الماء، يعني 150 مليلتر تاع الماء. راح ندلكها يعني vraiment à peine déjà كيما راكم تشوفوا فيها راهي طرية. راح ندلكها à peine واحد 2 3 minutes maximum، وراح نديرها في film alimentaire ونخليها تريح نص ساعة، يعني تريح برك باش تجيني سهلة باش نحلها، ماشي باش تخمر ولا juste باش من بعد كي نبدا نحل في la pâte ديالي ما راحش تعذبني. Voilà نخليوها تريح شوية ونجوزو نوجدو la farce كيف كيف. هنا واش عندي يعني حبه بصل صغيرة، درت فيها زيت في المقله ديالي ودرت زوج سنينات ثوم، راح نخليهم شوية وندبلهم هكذا كما راكم تشوفوا. Voilà، وراح عندي هنايا زوج حبيبات تاع زروديه râpées، وهما ثان راح نزيد لهم. وعندي du poulet، انا هنا عندي blanc de poulet قطعته كيما راكم تشوفوا فيه des petits dés، يعني كل واحد selon واش يحب وكل واحد واش عنده في الدار. كيما الخضرة تقدروا ديروا الفلفل، تقدروا ديروا الزيتون des la tomate en dés، تقدروا ديروا القرعة ثاني ترابيوها هكذايا، يعني selon واش عندكم disponible في الدار. انا راح نخليهم هكذا بالعقل à petit feu، بلا ما ندير الماء بلا ما والو، نخليهم هكذا نقعد نخلطهم حتى le poulet ديالي يبيض يعني يطيب، باش راح نزيد الملح و les épices après. هنا كيما راكم تشوفوا راهو طاب يعني ال poulet ديالي. راح ندير شوية تاع الملح، ما نكثرش بصح نديرو ال fromage après. راح ندير شوية كركم، non شنو هذا، شوية تاع le curry. Voilà، وعندي شوية زنجبيل donc curry، وعندي. Du gingembre moulu, voilà, et plus bien sûr الفلفل الكحل. Voilà, شوية تاع فلفل الكحل. راح نخلطهم هكذا، نزيد نكمل نقليهم يعني حتى يدخلوا bien هادوك les épices. Pratiquement la pâte ديالي راهي واجدة. هاي la pâte ديالي كيما خليتها تريح كما قلت لكم هكذا باش تجيني يعني سهلة باش نخدمها. Voilà, راح نقطعها. Voilà, كل نقطعها يعني نسيو نديرو على 8، on fait 8 boules هكذا، ونبداو نحلو يعني فيهم بالعقل. Voilà, نحطوهم de côté ونبداو نحلو. Voilà, راح نخليهم من بعد. راح ندير شوية farine le plan de travail ديالي وراح نبدا نحل la pâte ديالي. Voilà, راح نبدا نحلها la pâte ديالي ونسيو نحلوها يعني رقيقه le plus possible. يعني ها كيما راكم تشوفوا راهي تحلي facilement parce que la pâte ديالي راهي مريحه، ريحت bien. Donc نرقوها. Voilà, كيما راكم تشوفوا راني حليتها mais vraiment يعني رقيقه بزاف هكذا باش ما يجونيش ومن بعد معجنين. Voilà, راح نطيبوهم، نحط المقله ديالي تسخن باش نطيبوهم. هنا المقله ديالي راهي سخنت، راح نجيب la pâte ديالي وراح نحطها كيما راكم تشوفوا فيها هنايا. ما راحش vraiment يعني نطيبها complètement حتى نحمرها من هاد le côté، راح نطيبها شوية برك قسمه يعني تبيض تولي بيضة بلا ما تحمر. Voilà, قعدوا معايا هكذا ندورها هكذا شوية يعني باش ما تطيب يعني بعقلها. Le feu راني دايراتو vraiment يعني à petit feu parce que هنا راح نحشي la pâte ديالي. Voilà, هنا كيما راكم تشوفوا نقلبها directement كي هاهي راهي طيبة بصح مازال ما حمرتهاش. نبداو بسم الله. هنا il faut être rapide شوية، نبداو نديرو la farce ديالنا. نديرو une quantité تاع le poulet، راح نعطيولو une forme. وعندي هنا شوية موزاريلا، راح ندير une quantité تاع la mozzarella من الفوق. وعندي هاد le fromage تاع ساندويتش سيو يعني وجدو كلش à l'avance. ونجي نطوي la pâte ديالي هكذا بالعقل، نعاون روحي بهاديه باش نسي نعبز عليها هكذا. Voilà, نزيد نطوي من ال côté الاخر. Voilà, ونعاون كيف كيف روحي هكذا j'appuie باش تلصق premièrement و deuxièmement parce que راهي سخونة. ونزيد نطوي من الجهة الاخرى. Voilà, نطويها bien et toujours à petit feu هكذا باش انني نخدم بيدي يعني، واللي يحب يخدم بحاجة يعني يطوي une spatule ولا يعني كيما يساعدو. Voilà, راني عبزتها وراح نقلبها لل côté الاخر هي ثان باش نحمرها، ونزيد نحمرها على كامل les côtés. وراح ندير لها une petite quantité يعني مغرف صغيرة تاع الزيت شوية هكذا كيما يديروا للمحاجب هكذا باش يعني تجي مقرمشه. Voilà، ونزيد نقلبها ونطيبها de l'autre côté. Voilà، سيو يعني كيما قلت لكم النار ديالكم ديروها ماشي قوية بزاف. Voilà، ونزيد ونحمرها تانيت من هاد les côtés، من les côtés 4 هكذا كيما راكم تشوفوا. انا راح نكمل la quantité اللي راهي عندي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. Voilà، هام الفطائر ديالي لهنا راهم واجدين كيما راكم تشوفوا فيهم، جاو يعني بزاف ملاح. La pâte هادية يعني هايلة، سيوها ما راحش تندموا عليها. Voilà voilà، c'était la recette ديالنا تاع اليوم، فطائر في المقله خفاف وبنان. يعطيكم الصحة، et à bientôt ان شاء الله pour une autre recette.